السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. الله أكبر. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. أحسنتم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. الله أكبر. ما شاء الله. أحسنتم. لا يكلف الله نفسا إلا
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. الله أكبر. ما شاء الله. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. الله. ربنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. الله أكبر. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. أحسنتم. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. الله أكبر. نعرة تكبير. الله أكبر.